مع المشروع اللي يجيبوه ما كاش وين يحطوه. اللي يحكم على الارض يديها. ما عندناش. يخصنا فرع جامعي، فرع جامعي خصنا، معهد خصنا، بزاف حاجه. مشروع اللي يجي ما يلقاوش وين يحطوه. وما كانش وين يحطوا bâtiment. اللي يجي يدير 40 هكتار، اللي يجي يدير 40 هكتار، سبحان الله. زيد فرغ قلبك. ياسر. هام الصحافي. ياسر، انا نختصر قدام واحد عنده. انت عندك سميات هذم اللي كل واحد داير 40 هكتار، تعطيها لنا ندخلوا بها الدوله. تسنى تسنى. عادي، يعرفهم الخاص والعام. لا لا لا، ما تدخليش في العام الخاص. راه الصحافة تسجل، وانا راني لهنا نوعدك امام ربي نوصل للمسؤولين. مسؤولين توصل ولا تقعد معاه. صح. ولا خلي تعيش في راسي وخلي عليك. خليك انت تكلمت. روح تكلم. فيني بالك ياك الكلام بالدال. معليش، تفضل. انا نعاهدك امام ربي، اعطي لي قائمة هذه اللي سرقوا اراضي الدوله، 40 هكتار، 40 هكتار، 40 هكتار، تنحى لهم الدوله. درك اعطي لي انا اليوم ندي القائمه. الشعب هذا اللي راهم ما معانا. تجيش، ما تجيش. ما اريد وحده ما تصفق، ها حاربهم وحدي، همي مافيا هذو. ما تقدرش تحاربهم وحدي. انا نحارب من بعد، انا نحارب معاك والدولة تحارب معاك.